السلام عليكم اصدقائي صديقاتي. اليوم قررت ندير هاد لا فيديو باش نوريكم لا بروسيدور ديال ليكيفالونس ديال لي ديبلوم، معادله الشواهد. خصوصا الناس اللي مهتمه بالهجره لكندا على طريق اونتري اكسبريس. ضروري غادي تحتاجوا هاد المعادلات الشواهد. المهم معادلات الشواهد ممكن ديروها. كاينين بزاف د لي زيتابليسمون اللي كيديروا معادلات شواهد، ولكن لا ريشيرش اللي درت لقيت ان واس parmi لي ميور. علاش؟ الاجابه يعني كيجاوبوا غابيدمون، ما كيتعطلوش بزاف مقارنه مع لي زوتر ايتابليسمون. ابخي ما كيدق يعني ما كيدققوش بزاف. كاينين دي زيتابليسمون اللي واخا كتخلصوا كلشي كيقدروا يغفوزيو لك الدوسي على ابسط حاجه. فوالا دونك هادشي علاش اختاريت انا واس. وصفت لهم دونك ديجا تسجلت في لو سيت. انا غادي نخلي لكم في صندوق الوصف لو سيت ديالهم. تسجلت في لو سيت عمرت المعلومات ديالي كلها بيرسونيل. ابخي درت لو باركور ديالي د القرايه. دونك بالنسبه لي انا لو كاد ديالي عندي باك بلس 3. درت خرجت 3 د الوراق. الورقه الاولى عطيتها لليسي ديالي. عمروا لي هاد الورقه هذه اللي كتشوفوها هنايا. انا غادي نوريكم كي خاصها تعمر. ابخي خاصهم يعطيوك لي رولفي د نوت، وتدي ليهم معاك اون انفلوب اللي كيديروا لك فيها داك لو رولفي د نوت. وهاد الورقه معمره كتعمر نتايا هاد لا بارتي الاولى، وهما تيعمروا هاد لا بارتي الثانيه، وكيكاشطيو هنايا. دونك فوالا وكيعطيوك لو رولفي د نوت. منين كتجي راه كيخشيو كتفيريفي داكشي باش ما يكون حتى شي غلط، وقدامك كيخشيوه في داك لونفلوب وتي وتيسدوه وتيكاشطيو. انا نوريكم لي زونفلوب اللي عطاوني كيفاش دايرين. المهم هاد الورقه غير باش نتيستيو فيها ونوريو. اما انا ديجا ها هما عندي هنايا لي زونفلوب ديجا. فوالا ديجا مصاوبين. انا نوريكم. الوغ هنايا فاش كتجي خاصك تعمر هنايا. هذاك مهم. هذا منين كتخلص في لو سيت ديال الواس. انا تقريبا خلصت شي 1800 درهم مغربيه. دونك ملي كتخلص كيعطيوك واحد لو كود. هذاك لو كود ديالك كتعمرو هنايا. دونك المثال ديالي انا دونك نديرو المهم نديرو اي رقم، ماشي بالضروره الرقم ديالي. مثلا هنا كدير سميتك وكنيتك. مثلا نديرو اي سميه. هنا السميه ديالك. ابخي هنايا ماشي لينا حنايا في المغرب، دونك كاينين اللي كيكون عندهم اسم قديم وتيبدلو. دونك لونسيانو الا كان عندك ديبلوم فيه شي سميه اخرى كانت عندك وبدلتيها ديرها هنا. هنا لا دات دو نيسانس ديالك. هنا لادريس ايميل. هنايا لو نون ديال هذاك ليتابليسمون. باغ اكزومبل بالنسبه فين قريتي الباك، مثلا ليسي نديرو ليسي. انا قريت في كيه تطواني. كدير هنا ليسي، كدير هنايا البلاد، وكدير لا بيريود اللي قريتي فيها. مثلا ليسي 3 سنين. 3 سنين اللي قريتي مثلا الباك راه فيه 3 سنين، 5 و 6 والباك. دونك باغ اكزومبل من كدير 1 سبتمبر 2000 اللي عندك في الدبلوم. راه الدبلوم كيكون عندك فيه ولا لي رولفي د نوت. ديرو 2003. تكتب صغير بيان سور، ما خصهاش تجي هنايا الفوق بحال اللي درت انا. حتى 1
juillet, voilà. La spécialité, donc le diplôme, غادي نديرو baccalauréat. إمتى خديتيه؟ في 2008 par exemple. La spécialité, donc شنو كنتي par exemple أنا كنت littérature. anglaise. اسمحوا لي على الخط حيت كنكتب بالزربه. دونك بيان سور خاصك تكتبوا بخط واضح. هنا لا كارت ديدونتيتي ديالك، دونك فوالا. وهنا لا سيناتور ديالك لا دات اللي عمرتي فيها. دونك حنايا اوني لو 1er juillet 2019. فوالا. وهنايا هاد لا بارتي ريزيرفي ليتابليسمون. باغ اكزومبل هنايا المدير ديال المدرسه كيكتب هنا لو نون ديال ليتابليسمون ديال الليسي ولا ليكول اللي درتي ولا الجامعه ولا مهم السميه ديالها. هنايا لو ديبلوم اللي خديتي، واش خديتي ليسانس ولا ماستر ولا شنو عندك بالضبط، ولا باك بلس 2 يعني تكنيسيان سبيسياليزي ولا مهم. شوف لو ديبلوم اللي مكتوب في الدبلوم تكتبوا هنايا. هنا لا دات امتى خديتي لو ديبلوم. هنا غادي تكتب الشهر والعام، هي الشهر والعام بلا سميتو، بلا نهار. دونك حتى هنايا نحيدو هاد النهار بلاش، واخا ما محددينهاش، ولكن نديرو غير الشهر. الوغ هنايا لو نون ديال ريسبونسابل، يعني داك لو ديريكتور اللي عمرك، هنا غادي يدير سميتو، وهنا غادير لو تيتر ديالو، يعني شنو هو، واش لو ديريكتور دو ليسي ولا شنو بالضبط. هنا التليفون ديال ليسي ولا لو تليفون ديالو، مهم دو بريفيرونس ديال ليسي ولا ديال ليكول ولا شنو سميتو، ولا ادريس ايميل ديالهم بروفيسيونيل وصافي. وكيكوشي هادي زعما راه عطاك لي رولفي د نوت. هنا لي رولفي د نوت راه مع هاد لو فورمولير. هنا كيكاشي الكاشي ديال الليسي ولا ديال ليكول ولا ديال لونيفرسيتي، وهنا لا دات. وكهنايا كتعاود تكتب هذاك لو كود اللي درنا هنايا في الاول، كتعاود تكتبو هنايا. دونك هذا هو لا ريفيرونس باش خلصتي. مي خلصتي كيعطيوك هاد لو كود، كل واحد والكود ديالو. دونك الكود اللي عطاوك غادي تديروه هنايا، وهذه هي لادريس اللي غادي تصيفط ليها اللي غتصيفط ليها لي دوكيومون ديالك. دونك في كل انفلوب على حسب اللي قريتي، في كل انفلوب غادي يكون ورقه بحال هذه، غادي يكون لو رولفي د نوت. لو رولفي د نوت غادي تعطيه لك ليتابليس، يعطيوه لك ليكول ولا لونيفرسيتي ولا ليسي ولا هذا. يعني باغ اكزومبل انا عندي واحد ليكزومبل هنايا ديالي. الوغ هما لي رولفي د نوت ديالي. دونك باغ اكزومبل لي رولفي د نوت كيكون بحال هكايا، مع هذيك الورقه كتجمعو كديرو في انفلوب وصافي. جي هما لي زونفلوب اللي عندي ديال ليكول. هادي قريت في واحد ليكول، ها هي الاولى، هذا ديال الليسي، وهذا ديال ليكول الثانيه. الوغ كنجيو هنايا وخاصنا نكتبوا داك لا ريفيرونس اللي كاينه هنا، خصنا نكتبوها هنا وهنا وهنا. فوالا. وديك الساعات غادي نصيفطوني، خص ضروري يكون كاع لي دوكيومون فيهم هذاك لو كود ضروري. لا دونك كتشدهم هنايا شتي انت هادي ليكول الاولى، هذا الليسي، هذا بالنسبه لا ليسانس. دونك كتجمع كاع لي ديبلوم ديالك كل وحده مسدوده، وكتجمعهم في انفلوب كبيره، وكدير معاهم لي ديبلوم ديالك، كديروا مع لي ديبلوم ديالك. فوالا مع الباك.
خاص لي كوبي ديال لي ديبلوم يكونوا واضحين على حسب لي ديبلوم اللي عندك، لا ليسونس ماستر، المهم كاع لي ديبلوم ديالك في الباركور الدراسي ديالك يكونوا واضحين، و وديرهم مع داك لي زونفلوب وتسدهم، ودير بيان سور لونفلوب ضروري. هاد لي زونفلوب غادي دير هذاك لو كود اللي خلصتي به، داك اللي درنا هنايا، غادي ديرو هنا وديرو هنا وديرو هنا، ضروري تكتب دبليو اس ريفيرونس ودير لو كود في كاع لي زونفلوب من هنايا من اللور ديالو. الوغ من بعد منها في لونفلوب الكبيره كدير لادريس ديالهم اللي هي هي لادريس، غادي ديرها هنايا، وهذه هي باش هذه باش تعاود تراجعها باش ما تنسى والو. يعني كيقول لك غادي تشوف لي رولفي ديال لي رولفي دو نوت ديالك يكونوا كلهم كومبلي، ما يكون ناقصهم والو، ويكون سميتك واضحه فيهم، مكتوبه مزيان، ما يكونش فيها شي غلط، ويكونوا بيان سور كلهم كلير وكيتقراو مزيان، ما يكونوش ما واضحينش ولا ما مطبوعينش مزيان ولا شي حاجه. وهذه في الوقيته ديال باش تصيفط لي دوكيومون ديالك. دونك هذيك لا ريفيرونس اللي هضرنا عليها اللي قلنا هي هنا، قال لك تاكد بانها تكون في كاع لي زونفلوب كما قلت لكم دابا. ابري لي زونفلوب les relevés de notes soient placés dans une enveloppe signée par l'institution émettant les documents, laquelle doit aussi sceller le rabat au dos. Voilà, داكشي نيت اللي قلنا. دونك les relevés de notes يتخشاو في داك l'enveloppe، ويكون l'enveloppe تكون مسدودة. Voilà. Les relevés de notes délivrés par Alors, les formations non académiques, les formations professionnelles par exemple, ils sont pas يعني ما مصاوبينش ما مقبولينش في بالنسبة لواس. Donc غير les institutions académiques. Voilà. Très bien. Alors, veuillez ne pas envoyer de photocopie. Donc, les relevés de notre somme, ils connaissent les originaux, mais ils connaissent des photocopies. Document relatif. هادشي ما تصيفطش لي فوتوكوبي، ما تصيفطش لي دوكيومون اوريجينو باغ اكزومبل. بالنسبه لي ديبلوم ما تصيفطش لي اوريجينو من غير الا طلبوه لك واس. دونك ما طالبين بالنسبه لي ديبلوم فوتوكوبي تكون كلير، دونك صيفط ليها كلير. الوغ لي فورماسيون و ليكسبيريونس دو ترافاي بلا ما تصيفطها، دونك هادشي بلا ما تصيفطو. فوالا. الوغ ها سميتو لو سيت ديالهم، دابا نكتبوا لكم في صندوق الوصف. ايوا نتوكلوا على الله. مهم انا غادي نصيفط لهم ان شاء الله اليوم او غدا ماكسيموم. اون فوا يجيني الرد راه غادي نقولها لكم. الله يوفق الجميع. مهم الفيديو جاي ان شاء الله غادي نهضروا على اونتري اكسبريس، شنو هي بالضبط، شنو هي لا بروسيدور، شنو خاصكم ديروا، شنو هما الشروط، شكون اللي يمكن له يدفع الانتري اكسبريس. اي والله يسهل. الله يوفق الجميع. باي باي.